إلى ولاية سوق هراس، أين شهدت بلدية الحنانشة العديد من حالات التسمم منذ يوم الجمعة الماضي، والتي استقبلتها العيادة متعددة الخدمات الشهيد دويسية الهادي. ميكروفون لحسن طرابلسي. أنا عندي زوجة تاعي راهي تسمم وديتها لهنا العيادة هذه تاع مستشفى بلدية الحنانشة، عطوها دواء وعاود ديناها للدار ما كان والو. استدعوتها ديت طب عام عطاني لها دواء وتعييرات وما ما نتجت عليها والو. واليوم راهي في المستشفى حي ابن رشد، راهي في حالة. وزيد مع ذلك العلم نعلمكم انها عندها مرض السيلياك. تعرضت للتسمم يوم الجمعة، رحت العيادة، أعطوني الدواء، تحسنت شوية. من يوم الجمعة لهذا الساعة راني نشوف في روحي لاباس، بصح ما عباليش لا من الماء ولا مش من الماء، ما عباليش واش كاين واش ما كانش. أنا واحد من الناس عندي ولدي مصاب بالتسمم هذا، حالته عنده تقريبا 3 أيام. اليوم ديته للسبيطار، عاود فوتت عليه، mais شرب الدواء شوية لاباس.